ايه ده اللي حماده ولا اللي انت عامله ده؟ ها؟ اللي انت عامله ده ولا ده عيب؟ ولا انت مش صغير على الكلام ده؟ عيب. ده انت عندك بنت وولد ما شاء الله ما بيعرفوش يقروا اصلا، يعني كنت مطلعهم في مدفع رمضان ما بيعرفوش يقروا. تيجي انت كمان تثير الجدل اكتر يا حماده؟ حتى عنصر المفاجاه بتاع الستات اللي بيطلعوا ليله الدخل عشان يفاجئوا بيهم جوازهم لبسته. طب ايه اللي فاضل تاني ما عملتوش يا حماده؟ عيب يا حماده، اكبر، انت مش صغير. عيب. عيب كده، اركز كده وخليك راجل. احنا عارفين ان انت تابع ليهم بس مش كده. يعني خليك كده حبه واحده واحده كده، جدع واحترام كده. يعني عملت مدفع رمضان، الناس كانت بدات تنسى اللي انت عملته قبل كده، وبدأوا ان هم يقربوا ليك ويحبوك، ومع ان هم ما بيحبوكش عشان حاجه، بيحبوك عشان خاطر الفلوس. ولكن برضه ماشي، كنا نقوله بدأ ان هو يعمل حاجه كويسه مع انه مش من جيبك، بس مش مشكله حماده. هزرنا. نتكلم من جد بقى شويه. من كام يوم كده يا باشا، من كام يوم كانت الناس كلها ماسكه عيل كده على الابلكيشن بتاع التيك توك وسلخاه حرفيا. اسمه ولا بلاش اسمه، هو بيطلع يرقص كده في افراح، وكان بيرقص مش عارف فين كده وفي اماكن، يطلع يرقص ويخبط دماغه مش عارف فين كده في اي محل كده من بتوع الناس. وهو كده، واللي انا عرفته عنه ان هو يتيم اب وام. تمام. والمهم اللي طلع كده في منظر مش حلو، ان هو بيقول لك كان قالع التيشيرت بتاعه، ولا مش عارف قالع ايه بالظبط، انا عشان ما اعرفش بصراحه. والناس بقى مسكت الولد ده سلخ، ده لازم يتحبس، ده لازم. ها؟ امال حماده ده ايه نظامه؟ حماده ايه نظامه اللي طالع اصلا يعني ماسك علم مصر وبره في امريكا، اللي قال لك انا هفاجئكم وهعمل حاجه اطلاله جديده تفاجئ الناس كلها. ده احنا قلنا انت تتكلم عن اخواتنا يا اخي، عن اخواتنا، عارف اخواتنا اللي انت ناسيهم اصلا، اللي طلعت قلت انزل حارب وانزل. دلوقتي ما شاء الله عليك خلاص بقيت حماده، عملت اعلان لكوكا، وبعد كده طلع كمان بتزود المبلطين ولابس لي روق كده. حماد اكبر كده واهدى. يا ريت يعني كده حد يتقدم للنائب العام ببلاغ رسمي كده ان الاخ حماده كده معلش بيثير الجدل، الاخ حماده بيهدم الذوق العام، الاخ حماده معلش كده بيهدم القيم الاسريه والمبادئ الاسريه. واي حد يغلط لازم يتحاسب، دي الاصول. طالما هنحاسب الصغير نحاسب الكبير. ما هو برضه بيتفرج عليه اطفال وبيتفرج عليه كبار. ما في ناس ممكن تاخده قدوه، ما هو اللي انت بتعلمه للناس دلوقتي ممكن الاطفال تاخده منه قدوه، وبعد كده يبقى حريه شخصيه. لما تيجي تلاقي عيل صغير كده لابس الحلق في ودنه، ولا لابس البتاعه بتاعت مامته، وتيجي تتكلم اقول لك لا، مع عم حماده كان لابسها قبل كده محدش كلمه. ما هي في الاول كانت عيب او كانت حرام، بعد كده بقت عيب، بعد كده بقت حريه شخصيه، بقى كل واحد بيعمل اللي هو عايزه بمزاجه. الاخ حماده طالع بيثير الجدل، وفي الاخر طالع يقول لك انا كنت لابس بدله المفروض ان هي تبع الفراعنه. فراعنه ايه يا حماده؟ ده انت لابس برايه حماده. روق كده حماده، ارجع كده، اركز كده وخليك راجل. سلام، وانا اسف على الكلام.